هذا تقول لك معلومة غريبة أخذتها من وحدة الإثرائية. غريب. طيب يقول تدرون أن الشخص المصاب بمرض انفصام الشخصية كل ما شخصيته بتصرف، كل ما شخصيته تغيرت بصمة اصبعه تتغير. لا إله إلا الله. يقول من أصعب الأشياء بالطب الجنائي ما لهم علاقة أنهم يواجهوا مجرم عنده انفصام بسبب مصايب ما حد يدري عنه لأن عنده أكثر من بصمة. لا، البصمة ما تتغير. البصمة أصلا تكونها يكون داخل الرحم، داخل رحم الأنثى أجل الذكر. أمر مهم جدا يقول لك إن أصلا حتى التوأم المتطابق اللي يتطابقون بالحمض النووي بصماتهم تتغير لأن تكونها يكون داخل الرحم. المفروض إن بصمات التوأم المتطابق تتشابه، هذا في الأساس. يعني لو قلنا الأمر جيني بحت، لكن الأمر ما هو جيني زين، لأن يدخل فيه الأمر العشوائية هنا. فلما يدخل الأمر العشوائية فما يكون فيه صعب يتطابق شيئان، فيكون فيه إيش؟ يحصل التفرد. يعني مثلا لما أعطيك كورة الآن وأقول لك اضربها بنفس الوزنية عند النقطة الفلانية، ما تقدر نفس الكرة تضربها مرتين بنفس المكان لأنها عشوائية. أضف إلى ذلك أن الطب الجنائي ما لهم علاقة، اللي لهم علاقة بهذا اسمه تحقيق الشخصية، هم اللي لهم علاقة في أمر البصمات وما إلى ذلك. إيه صح، بالنسبة للبصمة ترى البصمة تتغير، نفس النتوءات هذه زين أو الخطوط تصير أملس، تصير ملسة عن طريق مرض السكر، عن طريق بيئة العمل، عن طريق الحروق والأشياء اللي تحصل البصمات نفسها، حروق قطع وما إلى ذلك، هذه تتغير يعني تأثير خارجي يعني. لكن تتغير تماما يعني شكلها تماما يتغير، خطوط بدل ما تصير كذا تصير متعرجة أو كذا يتغير شكلها تماما، هذا لا يصح وغير صحيح وما فيش حاجة زي كذا. إذا أنت حاب المحتوى وما إلى ذلك فلا تنسى. شكرا لك.